في بيوت كتير بنسكنها واحنا فاكرين انها فاضية، لكن في الحقيقة ان في كائنات بتكون عايشة فيها قبلنا، بيسموهم عمار البيوت. ناس كتير بتحكي عنهم، ناس كتير اصلا عايشة معاهم. خطوات في نص الليل، ابواب بتفتح وتقفل لوحدها، واحيانا حد بينادي باسمك. اللي هحكيه النهارده مش خيال، دي قصة حصلت فعلا. بس قبل ما تسمعها هدي الانوار، جيب حاجة دافية تشربها، وتأكد انك مش لوحدك في الأوضة. السلام عليكم، ازيكم واهلا بيكم في قناه ونس. اهلا بيكم يا احلى متابعين في الدنيا. شكرا من كل قلبي على كل الدعم اللي بتقدموه لي، اتمنى دايما اكون عند حسن ظنكم. قبل ما ابدا في القصه على طول بفكركم تدخلوا على القناه الثانيه، في فيديوهات كتير فايتاكم هناك، تاكدوا انكم تشوفوها كلها. وعايزه اسالكم على حاجه صغيره، حابين الحلقات في رمضان تكون قصيره، يعني 15 مثلا دقيقه، ولا طويله، بحيث ان انتم مثلا يومكم ضيق عايزين تتفرجوا للعباده اكتر، عايزين ايه بالظبط؟ اكتبوا لي في التعليقات ايه اللي يناسبكم اكتر. ويا ريت تتفرجوا على الحلقه بالليل، انا بحاول قدر الامكان من قبل رمضان كمان ان انا انزل الحلقات بالليل، بحيث ان انتوا تكونوا خلصتوا كل اللي وراكم، خلصتوا كده صلاه التراويح واذكاركم، وقاعدين كده متفرغين وبتتفرجوا بمزاج، عشان تقدروا تقوموا تكملوا عباداتكم تاني. وما تنسوش تفتكروني في دعواتكم. يلا بينا بقى نبدا القصه على طول. صلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، ويلا بينا نبدا. قصه النهارده بيحكيها شاب اسمه ابراهيم. القصه دي حصلت من الثمانينات، من فتره طويله قوي. بيقول: أنا طول عمري كنت عايش في الغربية، محافظة من محافظات مصر. كان لينا جيران بنحبهم جدا جدا وبيحبونا، والجيران دول كان عندهم ولد اسمه عماد. أنا وعماد كنا أصحاب جدا جدا، لأننا من نفس السن تقريبا، فرق بيني وبينه بس سنة واحدة. كان هو أكبر مني بسنة، كان أهله أصحاب أهلي، ده بجانب إننا جيران. وكنا كمان صحاب في المدرسة، وكان بيحاميلي أي حد بيحاول يقرب لي في المدرسة، كان هو دايما اللي بيقف جنبي وبيدافع عني. كنا أكتر من إخوات، خصوصا إن هو ربنا ما رزقهوش بإخوات. وما كانش مجرد اخ بلعب معاه ولا بروح معاه المدرسه، لا، ده كان اخ كبير ليا، يعني كان عقل وسند بجد. كان لما بقع في اي مشكله دايما هو اول واحد بلجأ ليه. انا بمهد لكم وبحكي لكم قد ايه العلاقه بينا كانت قويه، علشان تفهموا اللي جاي، وتفهموا ان اي تكه بسيطه او مشكله بسيطه بيني وبينه عمرها ما كانت بتعمل فجوه كبيره بينا، لان العلاقه بينا كانت اكبر من اي مشاكل. خليكم فاكرين النقطه دي كويس. بعد ما خلصنا ثانويه عامه، اهل عماد قرروا انهم ينقلوا للقاهره، وده لان باباه غير شغله، فحب ان ياخد اسرته معاه كلها القاهره، خصوصا انه معهوش غيرهم، هي مراته وابنه. دي كانت صدمه كبيره بالنسبه لي. انا مش متخيل حياتي من غير عماد عامله ازاي. ده انا بقول لكم اكتر من اخوات. المهم ان انا حاولت اتماسك وقلت مش مشكله، انا داخل الجامعه، وكده كده الجامعه هتلهيني شويه، ويمكن اعمل صحاب تانيين، وكده كده علاقتي بعماد اكيد مستمره، وبينا تليفونات، خليه هو كمان يسافر القاهره يشوف حياته وجامعته، وربنا يسهل له اموره. وفعلا عادت الايام، وعماد بدأ يبعد شويه بشويه. كنت بتصل بيه من وقت للتاني واطمن عليه وعلى اسرته، والحمد لله كانوا مبسوطين جدا جدا. واوقات عماد كان يغيب مده طويله معرفش عنه اي حاجه، بس بيرجع بعدها مهما غاب يكلمني. ما افتكرش انه في مره اشتكالي من اي حاجه بتحصل لهم هناك، مشاكل يعني من اي نوع. بالعكس، كل ما كنت بكلمه كان بيقول لي ان الدنيا ماشيه تمام، بس اكيد كان بيحصل له حاجات هناك، بس يعني اختصارا للوقت وللمكالمات ما كانش بيحكي لي حاجه. وعدى 6 سنين. خلال ال6 سنين دول كلهم أنا عمري ما رحت زرت عماد فيهم ولا مرة، ولكن هم من وقت للتاني كل فترة كده، يمكن كل سنة كل سنتين، كانوا بيجوا مرة يزوروا شقتهم القديمة ويطلوا عليها، وكانوا بيسلموا علينا ويجوا يقعدوا معانا شوية لحد ما خلصت كلية. قعدت كمان سنة بعد الكلية، بس ما كنتش عارف أشتغل. حاولت كتير إن أنا أتواصل مع شركات بره المحافظة بتاعتي، لحد ما كلمت عماد وحكيت له ظروفي، قلت له إن أنا مش لاقي شغل لحد دلوقتي. عدى سنة، حاولت أبعت السي في بتاعي لكل حتة، ما اتقبلتش، يمكن عشان أنا لسه متخرج. عماد قال لي ما تشيلش هم، خليك انت بس دور، وانا الشركه بتاعتي لو في اي مكان فاضي هكلمك وتيجي تعمل انترفيو على طول وتشتغل معايا. قلت له بجد؟ قال لي اه والله، انا الشركه بتاعتي على طول بتوظف من وقت للتاني، خليك انت بس جاهز وجهز ورقك، ومنين ما اكلمك تيجي على طول مهما كان ايه في ايدك. قلت له طبعا هعمل كده اكيد. عدى شهرين بالظبط، اتصل بيا عماد في يوم وقال لي جهز ورقك على طول وتيجي بكره من صباحيه ربنا، الشركه بتاعتي عامله انترفيو وانا لسه عارف الاعلان دلوقتي، يلا جهز حالك كده بطل وتعالى، وانا هساعدك في الانترفيو ده واقول لك تجاوب على الاسئله ازاي كمان. ما بقتش مصدق نفسي، كنت بدعي طول الليل ان انا اتقبل في الشركه دي. عماد بيشتغل في شركه حلوه، شركه كويسه، وكمان جنب بيته، فتمنيت ان اتقبل في الشركه دي علشان ابقى جنبه وجنب عيلته ونرجع زي زمان اصحاب. المهم ان انا خدت بعضي الصبح ورحت مقابله الشغل دي. عماد رساني على كل حاجه وقال لي كل التفاصيل اللي بيسالوا فيها، قالوا لي اسبوع كده ونرد عليك. كنت قاعد على نار، بس قبل الاسبوع ما يخلص عماد اتقص لي كده من الكنترول في الشركه، وعرفت ان انا اتقبلت. قرا اسمي في الكشوفات، ما بقتش مصدق نفسي، بقيت طاير من الفرحه، مش بس عشان انا هشتغل في شركه كويسه، لا، علشان هبقى جنب عماد صاحبي وحبيبي واخويا. كان بس فاضل حاجه واحده، اني الاقي شقه مناسبه
وايجار هيكون مناسب علشان اسكن واكون قريب من الشركه واروح كل يوم. بس زي ما قلت لكم انا ورايا راجل، وفي الحته دي كمان عماد ما سابنيش، فضل يدور لي على شقه لحد ما لقى لي شقه مناسبه، وكمان كانت جنب الشركه، شقه كده في الدور الارضي صغيره، اوضه وصاله بس. طبعا انا مش محتاج اكتر من كده، وايجارها كان على قدي. ورحت وسكنت هناك، وبقيت اروح الشغل كل يوم واشوف عماد واقضي معاه اليوم كله، وارجع اخر الليل وانام. خلي بالكم انا لحد دلوقتي ما زرتش عماد في شقته، بس بعد اسبوع بالظبط لقيت مامته بتتصل بيا وبتقول لي ايه يا ابراهيم، هو انت مش هتجيلنا يوم بقى تتغدى معانا ولا ايه؟ احنا مش وحشينك يعني؟ قلت لها لا والله يا طنط، ده انا وحشني اكلك جدا ونفسي فعلا اقعد معاكم واقضي معاكم اليوم. قالت لي خلاص وهو كذلك، تعالى بكره احنا مستنيينك. وكنت طاير من الفرح. فعلا تاني يوم خلصنا الشغل روحت مع عماد لبيته علشان نتغدى سوا كلنا. مامته كانت عامله سفره وليمه، ومن هنا بقى ابتدت الاحداث. شقتهم كانت لطيفه داخله لها الشمس من كل حته. ما اقدرش اقول لكم ان انا حسيت بحاجه غريبه في الشقه يعني، ولكن اول ما دخلت واول ما قعدت في الشقه عماد كده قعد جنبي على جنب وقال لي بص، البيت هنا في حمامين، حمام للضيوف وحمام تاني جوه جنب الاوض، خلي بالك اوعى تدخل الحمام الصغير بتاع الضيوف، لو انت محتاج الحمام قولي هدخلك الحمام اللي جنب الاوض وما تسالش ليه. اما لو حبيت تغسل ايدك فممكن تغسل ايدك كده في الحمام بتاع الضيوف ماشي، بس ما تستخدموش اكتر من كده. اسلوبه وطريقته كان فيها حاجه غريبه، يعني مثلا انا استغربت قوي من طريقته الحاده، كانه بينبهني ان في مثلا مفاعل نووي في الحمام ولا حاجه. عاده يعني لو الحمام بايظ او مش نظيف او في اي حاجه عادي الواحد بيقولها بهزار، او يعني لو عايز تدخل الحمام تعالى ادخلك الحمام تاني عشان بس ايه في شويه اصلاحات كده في الحمام. لكن لا، عماد كان بيتكلم بطريقه جد قوي، كانه بينبهني على حاجه انا مش عارفها هي ايه. بعد ما قال جملته دي فضل باصص لي كده كانه مستني يعني رد فعل مني. فسكت شويه كده قلت له ماشي يا عم عماد خلاص مالك في ايه؟ قال لي تمام، وفضل كده قاعد كده ويبص لي تاني كانه عايز يكمل كلامه، كانه عايز ياكد عليا المعلومه، مش عارف. المهم ان انا ما حطيتش في بالي كتير يعني، لو قلت خلاص ماشي ممكن يكون مثلا بايظ ولا حاجه زي كده يعني، هو مكسوف يقول لي ولا حاجه. مامته حطت الاكل، اتغدينا، قعدنا شويه مع بعض، شربنا الشاي. بعدها مامته دخلت المطبخ وبابا قال انا هدخل اريح شويه كده وانتوا بقى اقعدوا مع بعض شويه. فضلت انا قاعد انا وعماد. بس فجأة واحنا قاعدين كده عماد قال لي ثانية واحدة هدخل الحمام وجاي، ودخل الحمام اللي جنب الأوض. بصراحة بيني وبينكم أنا ما عداش دقيقتين 3 كده وحسيت إن أنا كمان عايزة أدخل الحمام، أعمل إيه يعني؟ بس اتكسفت إن أنا مثلا أنادي على عماد ولا أخبط على عماد، خصوصا إن هو منبهني إن أنا ما أدخلش في الحمام التاني ده وأنا مش عايز يعني أحرج نفسي. فاتكسفت أنادي عليه، وفي نفس الوقت ما قدرتش أصبر بقى، قلت خلاص مش مهم، هدخل يعني حمام الضيوف هيحصل إيه يعني؟ هي موتة ولا أكتر. ودخلت فعلا حمام الضيوف. خليني أحكي لكم حاجة معينة. الشقة في العموم كانت مريحة، حمام بالذات كان اكتر منطقه مش مريحه ممكن تحس انك موجود فيها على الاطلاق، لدرجه ان انا وانا في الحمام كنت حاسس ان كلام عماد صح، اللي هو يا ريتني ما دخلت، يا ريتني كنت سمعت كلامه، كل ده بالاحساس فقط. بس انا قلت لنفسي يمكن كلامه مأثر عليا، يمكن يعني مركزه انا زياده عن اللزوم، بلاش اتعب نفسيتي. بس وانا جوه ويا دوب خلصت وهطلع انا سامع صوت انين، سامع صوت زمجره مش عارف هي مصدرها ايه، لدرجه اني افتكرت التلفزيون ممكن يكون بره، بس لا، الصوت جاي من جنبي، الصوت جاي من الحمام. وهوب فجاه نور الحمام قطع. انا ما خفتش لان كان في شباك صغير في الحمام مدخل ضوء من بره، فكان في ضوء بسيط داخل الحمام، فعادي حتى لو النور قطع مش دي الحاجه اللي هتخوفني. تركيبه الحمام كلها بالروح والطاقه الموجوده فيه مرعبه. خلصت بسرعه وطلعت جري، ولما طلعت ما لقيتش حد برضه في الصاله وقعدت لوحدي. ايمن خلص قعد معايا، خلصنا يومنا وفضلنا قاعدين مع بعض مده طويله لدرجه ان الساعه جت 10. قلت له خلاص كده يا عم انا كده بقى ايه، كفيت ووفيت وتقلت عليك وكمان انا لازم امشي. احمد قال لي خليك يا عم قاعد معانا بات معانا. قلت له لا ما ينفعش عشان تبقوا واخدين راحتكم، كفايه عليا انا كده وابقى اجي لكم يوم تاني. وفعلا خدت بعضي وروحت. اليوم ده ما جاتش الساعه 12 الا ولقيت عماد بيتصل بيا بالليل. بصراحه انا قلقت، قلت في حاجه، مامته ولا باباه جرى لهم حاجه. قطعت تفكيري بسرعه ورديت على طول عليه. عماد مش متعود يكلمني بالليل كده، هو اصلا متعود ينام بدري، فكنت متاكد ان المكالمه دي وراها حاجه. رديت عليه لقيته من غير سلام من غير كلام من غير اي حاجه سالني سؤال واحد: ابراهيم انت دخلت حمام الضيوف النهارده؟ انا يعني استغربت جدا من السؤال. قلت له بصراحه انا ما لقيتش الحمام التاني فاضي، وبصراحه كان لازم ادخل الحمام ودخلت. لسه ما كملتش الجمله وقلت دخلت لقيته قفل السكه في وشي على طول. ما كانش في وقتها بقى رسائل ولا واتساب ولا الكلام ده كله، احنا كنا بنتكلم وقتها من تليفونات البيت. المهم ان انا فضلت
قعدت بقى عقلي يجيب ويودي، يعني انا عملت ايه؟ يعني انا ما عملتش حاجه والله، انا نظفت الدنيا مكان، ما عملتش حاجه وسخت الدنيا. طيب هو مش عايزين حد يدخلوا بيتضايقوا يعني للدرجه دي؟ بعدين ايه الاسلوب اللي عماد بيكلمني بيه ده؟ انا مستغرب جدا، اول مره في حياته يكلمني كده. هو عامة مش اسلوب عماد، اسلوب عماد مش الاسلوب الجاف كده، مش اللي هو بيتصل ما يسلمش بيقفل السكه في وش حد خالص. المهم ان انا اعتقدت ان التليفون ممكن يكون مثلا باظ، الحراره قطعت لوحدها، فضلت اتصل بيه تاني مفيش رد، لحد ما غلبني النوم ونمت. صحيت تاني يوم وانا لسه بفكر في الموضوع. رحت الشغل، اول حاجه دورت عليها كان عماد. وقفت جنبه بكلمه، قال لي ابراهيم لو سمحت تتكلمش معايا بعد النهارده. انا الجمله نزلت عليا كانها دش ميه ساقع على دماغي. ياه، للدرجه دي؟ ليه؟ انا عملت ايه يعني؟ هو موضوع الحمام ده لسه مأثر فيك لحد دلوقتي؟ قلت له في ايه يا عم؟ لو انا عملت حاجه قول لي، انا مش متعود على كده منك يا عماد، في ايه؟ قال لي هي كلمه ورد غطاها، ما تناقشنيش كتير بقى في الموضوع ده، مش عايز اسمع صوتك تاني. اول مره في حياتي عماد يكلمني كده، اول مره في حياتي اصلا اسمع عماد يتكلم بالاسلوب ده مع حد عموما. بصراحه بيني وبينكم انا الكلام جرحني، وطريقه واسلوب الكلام زعلني قوي، وحسيت ان انا لو رديت تاني ولا جيت كلمته تاني ابقى بجرح كرامتي، فسكت وعديت اليوم وخلاص، ما اتكلمتش معاه تاني. وعدى يوم واتنين وتلاته واسبوع كامل وانا وعماد ما بنتكلمش. ودي كانت اول مره في حياتنا نتخاصم كده. زي ما حكيت لكم في اول الفيديو خالص، انا علاقتي بيه فوق اي مشكله، فما بالكم مشكله تافهه زي دي. انا اصلا مش عارف انا عملت ايه، لحد ما قررت ان خلاص بقى ما بديهاش. يا عم انا ماليش غيرك هنا في الغربه، انت كمان هتسيبني؟ انا مش متعود على الجفا ده بيني وبينه. فكرت ان انا اللي ابدا بالصلح. صحيح انا مش عارف انا عملت ايه، وصحيح هو كلمني باسلوب زي الزفت اخر مره، بس العلاقه اللي بيني وبينه تسمح لنا ان احنا نسامح بعض، او تسمح لي ان انا اسامحه على اي حاجه، خصوصا ان دي اول مره يتعامل معايا بالشكل ده. وفعلا رحت خدت هديه كيلو شوكولاته، زمان كانوا بيهدوا كده ولحد دلوقتي يعني. خدت كيلو شوكولاته ورحت على بيت عماد هو واهله. خبطت الباب وفتح لي عماد. بصراحه اول ما شاف وشي وعرف ان انا اللي على الباب، وشه اتغير 180 درجه، كانه عايز يقول لي انت ايه اللي جابك هنا. ولقيته ولا استضافني ولا رحب بيا، زي ما بقول لكم كده كانه شاف عفريت. شدني من ايدي بعدني عن باب الشقه خالص، ما دخلنيش البيت ولا حاجه، ده احنا طلعنا بره العماره خالص. لقيته بيقول لي مش انا قلت لك ما تكلمنيش تاني يا ابراهيم واقطع علاقتك بيا؟ قلت له يا ابني هو انت واعي للكلام اللي انت بتقوله ده؟ علاقتي ايه واقطعها ايه وانا عملت ايه اصلا؟ ازاي تقول حاجه زي كده بيني وبينك؟ ده احنا علاقتنا اقوى من اي حاجه، قول لي انا غلطت في ايه واصلحه. قال لي للاسف اللي انت غلطت فيه مستحيل انه يتصلح، ونصيحه مني ليك ابعد عني، ده لمصلحتك انت، انا مش عايز اي اذى ليك. وسابني ودخل شقته وقفل الباب، سابني وانا حرفيا مش فاهم اي حاجه. هو ايه كلام العيال ده؟ مصلحتي ايه وابعد ايه؟ ايه الهبل ده؟ كنت حاسس ان انا داخل فيلم هندي قديم. بس بمجرد ما روحت البيت حصل ما لا يحمد عقباه. مجرد ما روحت البيت سلسلة من الأحداث اللانهائية المرعبة. بسم الله الرحمن الرحيم كده، أول ما دخلت لقيت تلفزيون البيت شغال، مع العلم إني عمري أصلا ما بشغل التلفزيون ولا وأنا في البيت ولا وأنا بره البيت. التلفزيون حرفيا عندي في البيت ممكن يقعد واقف بالأيام مش بشغله، اخري يوم الاجازه بشغله ربع ساعه او على صلاه الجمعه وخلاص. حتى زمان ما كانش فيه قنوات كتير، هي كانت القناه الاولى او الثانيه وقت الصلاه، الاذان وصلاه الجمعه وبس. فقليل قوي انا لما كنت بشغله، وانا مش من هواة الافلام ولا الكلام ده. انا بس بشرح لكم كل ده علشان اعرفكم قد ايه الحركه دي مرعبه بالنسبه لي. ده معناها ان في حد دخل الشقه وانا ما عدتش الموضوع ده. انا كلمت الحارس بتاع العماره، قلت لهم اصحاب البيت دخلوا البيت هنا وانا مش موجود؟ قال لي لا يا باشا، اصحاب البيت عمرهم ما بيجوا البيت هنا خالص، حتى الايجار انا اللي بحصله منك وبروح اديهولهم بنفسي، دول ناس كبيره ما بيخرجوش من بيوتهم. قلت له هو في حد تاني طيب معاه المفتاح غيري انا واصحاب البيت؟ قال لي لا يا باشا ما تقلقش، مفيش اي حد معاه المفتاح. قلت له طيب انا هكلم اصحاب البيت علشان انا بصراحه عايز اغير الكلام، لاني بدات اقلق وحاسس ان في حد دخل البيت وانا مش موجود. ساعتها الحارس اتضايق كده ورد عليا وقال لي مين اللي يدخل بيته حضرتك مش موجود؟ هو انا كيس جوافه؟ مستحيل يا باشا حاجه زي كده تحصل. ما ردتش عليه وطلعت الشقه وانا سرحان وبفكر ازاي حركه زي دي حصلت. بس في النهايه استسلمت للنوم ونمت. ولما نمت حلمت بكابوس من اسوأ الكوابيس اللي حصلت لي في حياتي. حلمت ان في حد بيخبط على باب الشقه عندي. رحت فتحت وانا قلقان، لقيته كيان طويل وعريض يشبه البني ادم، بس ضحكته من ارعب ما يكون. اول ما فتحت الباب بالراحه كده وانا موارب الباب، لقيته هجم عليا ودخل وزق الباب وزقني وهو بيضحك ضحكه مرعبه، لحد ما وقفني في نص الصاله
بعد كده مسكني من رقبتي وفضل يخنق فيا، لدرجه ان انا لما صحيت من الكابوس كنت حاسس ان انا فعلا مش قادر اخد نفسي ولسه اثار الخنقه عليا. قمت استعذت بالله من الشيطان الرجيم، رحت شربت كوبايه ميه ورجعت نمت تاني. ولكن سلسله الكوابيس لسه مستمره معايا لحد ما صحيت من النوم، لدرجه ان انا لما رحت الشغل رحت مدروخ من قله النوم، وكان وشي باين عليه جدا، لدرجه ان زمايلي لاحظوا وسالوني هو انت تعبان مالك في حاجه؟ قلت لهم لا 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 مفيش اي حاجه، انا بس ما نمتش كويس. الوحيد اللي كان بيبص لي ومتاكد ان انا مش كويس ولا حاجه كان عماد، كانه كان حاسس ان في حاجه غلط بتحصل. ولقيته لاول مره من حوالي اسبوعين جاي وبيتكلم معايا يقول لي انت كويس؟ بصراحه انا كنت لسه زعلان، قلت له لا لا انا تمام تشغلش بالك، وسبته وقعدت على مكتبي وروحت البيت تاني، وده كان تاني يوم. ودخلت البيت ولسه بقول يا هادي، لسه بدخل المطبخ علشان اشوف هتغدى ايه، لقيت جرس الباب بيرن. بصيت من العين السحريه، ما انا خايف بقى من الكابوس بتاع امبارح، بصيت كده من العين السحريه اتفاجئت انه عماد. قلت ايه ده، هو ممكن يكون فعلا قلق عليا النهارده في الشغل لدرجه انه جه يزورني، ولا يمكن يكون عايز يصالحني؟ المهم ان انا فرحت من جوايا كده، حاجه فرحت، ويا دوب نزلت من عيني من على العين السحريه وانا ايدي على الاكره بتاعه الباب علشان افتح الباب، وفتحت الباب على طول، بس ما لقيتش اي حد. بصيت يمين شمال ما لقيتش اي حد، بقيت مستعجل. دخلت باب الشقه كده وانا لسه ببص بره، وفجاه لقيت الباب هوب اترزع، على الرغم ان ولا كان في هوا ولا كان في حتى نسمه هوا. احنا كنا في شهر 8 في عز الصيف، وكنت حاسس ان كأن في حاجه هي اللي رزعت الباب. عارفين لما الباب يرجع ورا شويه ويقوم جاي مهبود؟ عاده لو الباب اتقفل من هوا ولا حاجه بيروح في اتجاه واحد مره واحده، انما لا، ده حد مسك ورزعه. استعذت بالله من الشيطان الرجيم، مسكت المصحف بتاعي وبديت اقرا قران. ما انا خايف بقى، ما انا لوحدي في الشقه هعمل ايه؟ بس كل ما امسك المصحف علشان اقرا الاقي حاجه بتتهبت في المطبخ، مواعين بتقع، سكينه بتقع، حاجه من هذا القبيل، كأن حاجه عايزه تشتتني عن اللي انا بعمله. ادخل المطبخ بلاقي فعلا حاجه واقعه، بترعب اكتر. المهم ان انا اليوم ده ما رضيتش ان انا اقعد في البيت اكتر من كده، نزلت رحت القهوه. في الوقت ده مش عارف ليه كان نفسي اكلم عماد، ما انا ماليش غيره، بس للاسف حتى دي ما قدرتش اعملها. بس قررت ان انا افضل قاعد على القهوه لحد ما يكبس عليا النوم واروح انام على طول من غير تفكير. وفعلا روحت على الساعه 12 بالليل. اول ما دخلت من باب الشقه فتحت انوار البيت كلها ونمت في النور. من كتر رعبي انا اصلا ما كنتش عايزه ارجع، انا كنت عايزه اروح بلدنا تاني لحد ما اشوف لي شقه تانيه خالص، اخد اجازه من الشغل وارجع تاني بقى لحد ما اشوف شقه جديده. انا خلاص في اللحظه دي كنت تيقنت ان الشقه اتلبست، بس في نفس الوقت انا مش عايزه اقلق اهلي، مش عايزه اعمل مشاكل في الشغل ده، انا لسه جديد في الشغل. فاستعذت بالله من الشيطان الرجيم كده ورحت في النوم. اول ما رحت في النوم اكاد اجزم ان انا صحيت من النوم على الغطا بيتسحب من عليا ورجليا الاتنين بتتشد، لدرجه ان انا كنت هقع من على السرير. وسمعت حد بيجري في الصاله بره، نزلت بهدوم البيت جري في الشارع. خلاص انا مش هعيش انا في الشقه دي اكتر من كده. بس في اللحظه دي بقى بالذات قلت انا هروح لعماد، يعني طردني بره ما طردنيش، انا هجرب وخلاص، ما انا طالع الشارع بهدوم البيت هروح فين دلوقتي بقى. وفعلا روحت لعماد. اول ما فتح الباب اتفاجئ، هو في ايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ قلت له انا من اول امبارح وانا بيحصل لي حاجات مرعبه، انا مش عارف اقعد في بيتي اكتر من كده. قال لي طب تعالى. دخلني وخلاني اغير هدومي ولبست هدوم تانية وخرجنا بره في الشارع نتمشى. بقيت مستغرب، يعني هو ليه مش راضي يدخلني البيت بجد؟ يعني ليه مش عايز يقعدني جوه شارع ايه ده الساعه 1 بالليل؟ المهم طلعت معاه ولقيت عماد بيحكي لي كل حاجه من طقطق لسلام عليكم. قال لي بصراحه يا ابراهيم احنا بيتنا فيه عمار واحنا عايشين معاهم من ساعه ما جينا نسكن في البيت ده، وللاسف ما قدرناش ان احنا نغير الشقه لان الشقه دي خلاص كان والدي جابها تمليك فلبسنا فيها. قال لي العمار دول جن مسلم عايشين معانا، تحديدا في الحمام اللي انا قلت لك ما تدخلوش، والحمام ده احنا اخرنا ما نخش نغسل ايدينا او نتوضى، لان لو حد عمل كده فهو بيأذيهم، وبنستخدم الحمام التاني الكبير. فانت لما دخلت بدأ يحصل لنا حاجات غريبه، عرفت ساعتها ان في حد استخدم الحمام ده. مش اول مره يحصل لنا احداث مرعبه بسببهم، بس عاده هم مش مؤذيين، هم ممكن يرعبونا يخوفونا بس مش بيأذونا، وبمجرد ما بنعرف قواعدهم بنمشي عليها مش بنحس بوجودهم اصلا. اقصى حاجه ساعات بنحس مثلا بهمهمه بصوت خطوات حد بيجري، بس مش اكتر من كده. وغالبا كده انت لما جيت زرتني بعد ما اتخاصمت معاك وكلمتك في الشغل قلت لك ما تكلمنيش تاني، هم لقوا لك مدخل وعرفوا ان انت السبب، ان انت دخلت الحمام واستخدمته، وممكن يكونوا وصلوا لشقتك وبداوا يؤذوك هناك. عموما انا اعرف شيخ كويس، تعالى دلوقتي ابيتك في اي اوتيل ولا فندق كده، والصباح رواح ناخد الشيخ ده ونروح بيه الشقه عندك. وفعلا عملت كده، ولاجل حظي ان تاني يوم الشغل كان يوم الجمعه واجازه، رحنا فعلا للشيخ ده وخدته من ايده ورحت الشقه، لميت كل حاجتي من الشقه بسرعه، ما انا مش هقعد تاني حتى لو قرا فيها، انا ما خلاص الموضوع بالنسبه لي منتهي. الشيخ قرا في اركان البيت كلها
وقال لي يا ابني غالبا كده الجن اللي عند صاحبك تواصلوا مع القرين اللي عندك وبدأ يأذيك هو كمان هنا، وده بسبب اللي انت عملته. حاول ان انت تواظب على اذكارك وصلاتك، وافضل طول الوقت متوضي، وما تعملش اي حاجه تانية بعد كده تأذي بيها عمار البيت. ودي كانت اول مره في حياتي اعرف يعني ايه عمار بيت اصلا، عمري ما كنت سمعت بيهم قبل كده. زمان ما كانش الكلام على الجن والاشباح والحاجات اللي زي دي كبير قوي زي اليومين دول، كانت معلوماتنا عنهم بسيطه جدا جدا. بس من ساعتها وانا مواظب على الاذكار والصلاه، غيرت الشقه كلها والحمد لله من ساعتها ما حصليش اي حاجه تانية. وبس دي كانت حكايتي مع عمار البيت وبس. دي برضو قصتنا والفيديو بتاعنا. يا ترى ايه رأيكم فيها؟ يا ترى عندكم اي قصص انتوا كمان مع عمار البيت؟ ويا ترى تعرفوا ناس فعلا متعايشين معاهم وقادرين يعملوا كده؟ يعني انا كانت اقصى حاجة سمعتها قصة عزت ابو عوف لما كان عايش مع شبح شيكوريل في الفيلا بتاعته، وازاي كانوا متعايشين معاهم. لكن دي كانت اول مرة اسمع قصة حقيقية فعلا عن عمار البيت. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تستنوا فيديو جديد وحلقة جديدة. سلام.